الانترنت صار موجود بكل بيت، ومواقع التواصل الاجتماعي ما شاء الله يوميا نشوف اشخاص ينزلون فيديوهات وصور ولهم متابعين يمكن يوصلون بالملايين، وفيديوهاتهم تحقق نسب مشاهدات كبيرة جدا. شنو موضوعهم وشنو افكارهم وين يردون يوصلون؟ كل هاي التساؤلات راح نجاوب عنها في برنامج ضيف طاش.